مرحبا وردات بوسي. فيديو النهاردة هيكون عن أفضل مكان ممكن تحصل منه على فيديوهات وصور وموسيقى ومؤثرات صوتية للمونتاج بدون حقوق طبع ونشر. ازاي بقى؟ أنا عايز حضرتك تقنعني ازاي؟ So back to what I was saying. Could be us. موقع النهارده كنز لكل صاحب قناه على اليوتيوب. يعني عايزه اقول لكم النهارده وداعا لانذارات اليوتيوب، هنشتغل على قنواتنا بكل امان من غير ما نخاف ان يجي لنا اي انذار. عايزه اقول لكم ان الموقع اللي هتكلم عنه النهارده افضل موقع ممكن يساعد منشئ المحتوى في تقديم محتواه بكل سهوله. الموقع ده بيقدم لنا صور وفيديوهات وموسيقى ومؤثرات صوتيه وكل ده بالمجان، وكمان الموقع ده بيتمتع بجوده عاليه جدا وكمان سهولة في التنزيل، وكمان من خلاله تقدر تبحث عن نوع الصور والفيديوهات اللي انت محتاجها، ولكن شرط البحث لازم يكون باللغة الإنجليزية طبعا. طب والناس الضعيفة اللي في الإنجليش هتعمل ايه؟ طبعا ربنا يخلي لنا الحاج جوجل نقدر نجيب منه أي كلمة ونترجمها وناخدها ونبحث عنها في الموقع. تعالوا مع بعض نشوف طريقة استخدام الموقع. رابط تحميل الموقع هتلاقوه في اول تعليق مثبت تحت الفيديو. احنا هنا كده اول ما ندخل على الموقع يفتح لنا الصفحة دي، فانا مثلا هختار اول حاجة فيديو، فانا هكتب في البحث مثلا نيتشر، تمام. بعدين هضغط بحث، هيظهر لنا كل فيديوهات يعني على اللي احنا بحثناه، فانا هضغط على الفيديو ده مثلا، انا اخترت الفيديو ده هضغط عليه. بعدين هضغط على فري داونلود يعني تحميل مجاني. بعدين هضغط على تحميل اللي هي باللون الاخضر اللي تحت دي، تمام. وبعدين هننتظر لحد ما يحمل. هنا كده بعد ما احمل هضغط عليه كده، تمام. زي ما انتم شايفين هنا كده الفيديو اتحفظ عندنا في المعرض. بس نيجي بقى للصور. طبعا كده انا هختار هنا صور وهبحث عن اي حاجه انا عايزاها، مثلا انا هبحث عن فود، تمام. بعدين هضغط بحث واختار الصوره اللي انا عايزاها. انا اختار الصوره الاولى هضغط عليها، بعدين هضغط على فري داونلود، بعدين داونلود، وهنستنى كده الصورة تحمل. ثواني كده هنزل تحت شوية كده اهو، هضغط على الصورة هلاقيها اتحملت معايا واتحفظت عندي في المعرض. نيجي بقى للموسيقى. طبعا كده هختار موسيقى وهبحث عن اي حاجة انا عايزاها، مثلا هكتب هابي، هضغط بحث كده، بعدين هختار الموسيقى اللي انا عايزاها. طبعا احنا عايزين نحملها هنضغط كده على السهم اللي لونه اخضر، اول ما هنضغط هنلاقيها بتتحفظ معانا. نيجي بقى على المؤثرات الصوتيه، هختار كده مؤثرات صوتيه، ومثلا انا هبحث عن هابي برضو، هضغط هابي وبعدين هعمل بحث واختار المؤثر اللي انا عايزاه. طبعا لو احنا عايزين نحمله هنضغط على السهم الاخضر وهنحمله ويتحفظ عندنا. بس وبس كده، ده كان فيديو النهارده. يا رب يكون فيديو النهارده عجبكم واستفدتم منه. ما تنسوش تابعوني على الانستجرام. وبس كده، باي يا ورداتي.